الحوته ولا غير داك الاسد الصغير. انا ديما كنطلبها صغيره. والله الا غير هذه الفرحة ديال هذا الشيء هذا، اقسم بالله الا ما عندها حتى شي ثمن. اقسم ربي يخليك اختي. يا ربي اسد ان شاء الله بحول الله. فين كتجاوبيني كتجيك الهدية، فيها كتجاوبيني زرافة فرحوا بها مساكن. واختي راه زرافة الحمد لله، واخا انا والله شي حاجة في اختي كيفاش غندير لهم؟ هذه اش كيعيطوا لك اميره اللي كنتي شاحنة، حطي لهم الحوت الاسد. اميره والله ما عارفه اختي واش كتهضري معايا انا ولا كتهضري معاها هي، حيت انا ما عارفاش. اسد ما كنعرفوش، والله ما كنعرفو بالله. دابا حتى مثلا هذا الشيء هذا واش يعني غادي عندنا كنديروا ناخذوه ولا ما عندناش كنديروا ناخذوه؟ شوف ان شاء الله ما غيكون غير خير، وربي غيرسل الامور كلها وغادي نقادوا الامور كلها. البنات اسد كتبوها، ديروا الهدف. كي غنديروا لهاد الهدف البنات؟ فين غنديروا هاد الهدف؟ كي غنديروا ما عارفينش. كلشي كيكتب الاسد. غنصوروا ان شاء الله بحول الله. يلاه البنات. زرق ياخذ 70 بصح. شوفي حتى الحمد لله عليها، واخا يعني قالت لك زرافة وكيدي هذا واحد النسبة، ودبر غير جمعي حتى تجمعي مزيان عاد خرجيهم ان شاء الله. ولكن خصني بزاف ديال الامور خصني نقادهم ان شاء الله بحول الله، وما يكون غير خير. اسد يا ربي. شي وحده كتكتبها مسكينه. اسد يا ربي. الناس والله العظيم بالله الا كنت زعما راكم فرحانين لينا، الله يجازيكم بالخير البنات والله. وتحية لزنوبه، تحية لزنوبه، تحية لزنوبه. الله يكبر بك بنتي والله يفرحك، الله يعطيك شي خير فين تفرحي. سالينا اختي، ما ساليناش من اليوتيوب ودخلنا للتيك توك والحمد لله، اللهم لك الحمد، الحمد لله على كل حال، تبارك الرحمن. لقينا التفاعل مع الناس، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. اللي عطى شي هديه الله يعطيها ليه ربي يقصر في الجنة. امين. سعاين كاملين كنسعاو الله سبحانه وتعالى. واش فاش كتنوضي في الصباح ما كتطلبيش الله سبحانه وتعالى؟ اذا انت راه اذا ما فهمتش انا. يخلي كل واحد يخلص والله. والله البنات كنسعاو الله. المشكل مرة واخرى حتى تشحني. الله يحفظك. اميره واش كتهضري معايا انا ولا كتهضري مع الاخت زينب؟ ما فهمتش اختي. شي اسد والله الا كلشي كيكتب الاسد حق الله. اسد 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 والله الا كلشي مساكن قلبهم معانا حق الله العظيم. شكرا لكم والله الا شوفوا البنات راه غير هادشي هذا راه كافينا تبارك الرحمن. الله يكبر بكم وشكرا لكم. لا تنطاقي زينب وربي يخليك اختي اميره. المهم شي حاجة بيناتكم كتقادوا شي حاجة بيناتكم ما فهمتش انا والله ما فهمت. الله يحفظكم. شكرا الاخت زينب، الله يحفظك بنتي، الله يكبر بك والله يعطيك. شكرا كاتي، شكرا لك اختي كاتي، بارك الله فيك. الله يحفظك. شكرا لاي واحد صيفط شي حاجة ولو حتى ورده، بالعكس اي واحد دعمك في هذا ال live هذا تبتكبيس شي تبتكبيس تبقى بالاشتراك. اسد اسد. شكرا لكم والله البنات. اللي عنده اسد يا ربي العالمين، ربي يخليكم. الله زعما مساكن الناس خايدين، ولكن البنات راه فاش كتبقاو تكتبوا وتعاودوا راه كيطيح لينا ال live نفس بصح انا ما عارفاش ولا ما عارفه. اميره تتشرحي لي اكثر. شو تبارك الله وصل عني طالعين معنا الوجوه. الحمد لله. كلمة طيبة صداقه. اسد يا رب العالمين يا رب. كيفاش يحطوا الهدف ما حطيتوش؟ كيفاش؟ طلعي وريهم كيفاش يحطوا الهدف. ما اميره اختي شوفي اميره واش شكرا لك اختي شهرزاد. شكرا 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 البنات. قلب الاشتراك البنات الله يجازيكم بخير. اللي عنده يضغط ليهم مساكن. حنا كنتسناو الله سبحانه وتعالى. لا اله الا الله، هادشي اللي كاين ما يكون غير خير. البنات وريها كيف دير please. البنات ورينا كيفاش نديروا الله يجازيكم بخير. ورينا الله يرحم الوالدين، حيت انا ما عارفاش. اميره علاش نكليكي علاش نبرك اختي، غير قولي لي وانا معاكم. اسد يا ربي العالمين. فهمتوا؟ bye bye. غير وريني كيفاش. الله يفرحكم يا ربي دنيا واخره يا ربي، امين يا ربي يا ربي البنات يا ربي يسر لكم الامور يا ربي، امين الله يفرحكم كما فرحتونا في هذا النهار ديال العواشر وهذا النهار ديال العيد. اقسم بالله الا سعد فرحتونا. شكرا لكم البنات، والله الا شكرا والله لكم. العظيم بالله الا شنقول لكم الحمد لله، اللهم لك السلام الحمد. عليكم. سميت لعبي خلي بنتي الناس. خليها، غير خليها محلولة عندك يديها. اميره الله يخليك اختي، تاج فوق راسي. اللهم امين يا حق ربي. الله يحفظك وينجيك اختي. آمين. اميره. آمين. والله آمين. يسهل عليك، لان دائما مسكينه واقفة معايا دائما، يعني كتشوف عندك شي ناس مسكينه دائما كتحارب معايا في اللايفات من نهار اللي بديت في اللايفات، يعني ماشي شي مده وهي مسكينه خايده معايا، يعني كتدافع، كتهضر، كتكلم، والله العلي العظيم. السلام الحمد عليكم. لله، الاهل الحمد نديروا لله، الناس محتوى خدموا طيبين. شي حاجة وانت في اللايف هكا تيجيكم الهدية اكثر. ربي يخليك. بشرى واش بلوكاو لنا الهدايا؟ اجي تشوفي، ما فهمش. اميره عطاوني نبرك على واحد الحاجة، واش نبرك ولا لا؟ هذا هدايا ودايرين ال bloc. لا. اش تبكي؟ Continuer، واش ندير continuer ولا لا؟ غير صبر، غير صبر. اميره شنو ندير؟ سولي ChatGPT هاك. لا لا، قال لك لا. سولي دغيا ChatGPT. ياك. ما عندي حتى حاجة. مشاو، مشى كلشي مشاو. غير اصبري، غير اصبري. مشاو كل البركات نحيدهم، مشاو الهدايا كاملين. ها هما هادو مازالين. لا مشاو، تبلوكاو. مازال. تبلوكاو، لا لا. غير صبري. تبلوكاو. فاطمة الزهراء غير تبلوكاو. صبري. والله الا سولي تبلوكاو. ChatGPT ديك العيب. تبلوكاو. قلت لك ما تخافيش اميره، نري انا ما تخافيش، راه ما تبلوكاو. حيت انا عارفه البكا. شي حد بلوكاهم. علاش زعما؟ شنو السبب؟ واش هاد الحقد هذا كله؟ قال لك كتوصل واحد شوية كيتحل. صبري. هبطوا صبري. ال live. صبري. اختي اميره واش صافي نبدا دابا ال live؟ اصبري اصبري، ما تهبطي ال live لا والو. صورة جبت هكا. شنو قالت كديري؟ شنو قالت كديري؟ اري ما عرفتش. اميره عافاك اختي، عافاك عتقيني، الله يرحم الوالدين. بشرى واش كتعرفي ولا ما كتعرفيش؟ كنعرف انا ندير ويدوز الخاص، ندوز معاهم الخاص. حشومه والله الا حشومه بالله. حرام عليكم، اقسم بالله الا حرام عليكم. هبطوا ال live. شنو كتبت لك اميره؟ مازال ما كتبت لي اميره حتى شي حاجة. شي حد كيكتب هبطوا ال live. الصوت ديال الصغار، الصوت ديال الصغار. غنحب الصوت. الصوت ديال الصغار.